يعني هسه راء غزاليه؟ ايش تكلف؟ 12 ورقة. 12 ورقة. لقيت ب5. لقيت ب5. اي ملازم. بس. ملازم. بس. يعطيني سنوية. ها؟ يعطيني سنوية. ملازم؟ ايه. انت انصحني. بالزهرة؟ ايه. 5؟ ايه. بس ولا مفرح وياها. هو يعطيني سنوية. يعني تعطي بس اسم سكاتي وش اسمه؟ إيه. يعطيك سنوية. ايه. 5؟ ايه. اعطيه 6. هذا راضي. انت هسه غير قال لك 5؟ ايه. انت قل له 4 هيك انت كأنك متردد عليه، ها؟ بس بالقرآن ب6 بص. افرح مع امير المؤمنين، امير المؤمنين، بس بصمة.